الله يسلمك. يقول الحمد لله بحياتي ما ردت شيخ. ولا سويت شغله ودقوا الباب. انا من اهل عتب ما مارني بيوم ولا ليهم قصد فد يوم طلاب. الله. انا من الله استحي لو يوم حبيت، ورغم هو حلال وعاد اذا حاب. انا صغير ودلل ما يعرفون، وتشهد وادم وتشهد للاجناب. الله. انا لهالساعه ما متعارك بسوق، مو مسألة خوف، هواية الاسباب، سبب منها المخاجل باكر يصير وتتلاقى الوجوه ونصبح احباب. الله. وسبب اخر صغيرة الدنيا يا ناس، وولد ولاية كلنا واهل واصحاب. الله. خلنا نتسامح بهالدنيا ونعيش، ما تسوى ورانا الموت ينجاب. ما تسوى ورانا الموت ينجاب، وسلامتكم. الله. الله.